اهو يا حبايبي معاكم اهو البنجر اهو. ضربناه ضربناه كويس. خلاص هنعمل ايه؟ شايفين الحمار بتاعه ده كله ده فيتامينات وكله جميل جدا. وهنطلع بيه على الطيور فوق. هنحط في كل سقايه 2 سنتي او 4 سنتي بس، يعني معلقتين او 3 كبار. ماشي. ومعانا وانا هطلع لكم بقى بالطيور فوق ونشوف هنعمل معاهم ايه. البنجر مفيد جدا، البنجر جميل جدا للطيور وللاطفال بالذات، جميل قوي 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 قوي. يعني انت ما تروحي لاي دكتور تقول انا عندي انيميا يقول لك كلي بنجر. ايوه اسلقي بنجر وكليه، ابشري بنجر وكليه، اعمليه عصير واشربيه. ف... يعني هو حلو لكل حاجه، للانيميا وكله فيتامينات وكويس ويجدد الطاقه ويجدد الدم، جميل جدا. خليكم معايا يا حبايبي، هنطلع فوق للطيور ونشوف هنعمل ايه. معلش لقيته خشن شويه بنعمه ما جيت افضيه. ادي البنجر قدامكم اهو، شايفين اللون بتاعه والحمار بتاعه. انا محتاجه البنجر ده، يعني انت ما تجيبي نص كوبايه ميه وتحطي عليها 3 بنجرات او 4 صغيرين او بنجريه كبيره، بتساعد معاكي في كل حاجه. ما تنسوش يا حبايبي الاشتراك في القناه والتفاعل، وهيسيبكم كل جديد وكل يوم معلومه جديده وكل يوم حاجه جديده مع ام عبد. ام عبد للطيور المنزليه. القناه مش هتكبر الا بيكم باذن الله، وطول ما انتم معايا بعد ربنا ان شاء الله القناه مش هتكبر الا بيكم. خلاص يا حبايبي اهو انا فصلت اهو، وهنفضيه في الكوبايه ونشوف ايه هنعمل ايه تاني. هنطلع بيه فوق عند الطيور. معلش عشان انا بصور بايد وبشتغل بايد، اعذروني. اهو الخليط قدامكم اهو، شايفين عامل ازاي اهو. ادي المكون اللي انا كنت بكلمكم عليه، وادي المكون الجميل جدا، المكون الفعال الجبار، المكون اللي يخلي حاجتك كلها مفرفشه. يعني لما تيجي تدي للطيور بتاعتك الكوبايه دي تحس ان هي كده فرحانه كده ومزقططه، وتشرب حاجه تروق دمها، حاجه تجدد نشاط دمها، حاجه منشطه للكلى للكبد عندهم، منشطه للمعده. حاجات كلها انا بعمل حاجات كلها من البيت، وحاجات كلها فعاله، وحاجات كلها ما بتغرمكيش حاجه. يعني حاجات كلها ما بتغرمكيش حاجه، كل ده حاجات من قلب بيتك، وكل دي حاجات رخيصه. هو اسمه في عندنا هنا في مصر البنجر، في اي بلد تانية بيقولوا عليه الشمندر. ايوه في اي بلد تانية البنجر الشمندر اي حاجه من الاتنين اهو قدام منكم اهو. وشوفوا عامل ازاي في الخلاط حتى، يعني بص اللون بتاعه هو نفس نفس التجديد بتاع الدم بتاعنا وبتاع الطيور، وحلو قوي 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 للكبار وللاطفال، وحلو قوي للانيميا، للضعف عند الطيور. اما كل الطيور عندك ضعيفه بيفتح شهيتها على الاكل، وجميل قوي ومنشط معه لكل حاجه. وحطي منه للحمام، حطي منه للطيور، حطي منه للبط، حطي منه لكل حاجه، جميل جدا وفعال. ونطلع بقى على الطيور فوق ونشوف هنعمل معاهم ايه، ونشوف الطيور لما تشرب البنجر ده هتعمل ايه. ماشي يا حبايبي، راجعه لكم تاني اهو يا حبايبي. مكون معاكم اهو، انا حطيت له الفراخ اللي جوه، وادي الفراخ اهي. بص انا بحط قد ايه، حاجات بسيطه خالص. بص بقى يجوا عليها عاملين ازاي، اتفرجوا بقى. حاجه من ورا العقل للفراخ وللحمام وللطيور، جميله قوي. خلاص يا حبايبي انتوا معاكم هنا اهو، ومعانا تاني في المسقه التانيه اهي في السقايه برضو نفس النظام. ماشي يا حبايبي معاكم اهو واحده بواحده. انا بقول لكم كل حاجه انا بعملها لطيوري قبل ما بقول لكم عليه. شايفين الحمام بيشرب منها اهو عادي، وهحط في السقايه بتاعت الحمام برضو نفس النظام اهو. سقايه الحمام اهي، في سقايه اللي جوه تانيه الحمام برضو اهو يشرب منها، وحطها له هنا بس انا هنقلها له في الضله. معايا يا حبايبي كل حاجه قدامكم اهي، انا ما بخبيش عليكم حاجه. ادي الحاجه المكون اللي انا بعمله قبل ما بديه لاي حد بحط له الطيور بتاعتي اهو قدام منكم اهو. وادي الفراخ عندي اهي، وادي المكون بتاعهم. ماشي يا حبايبي، وادي الفراخ اهي في قلب الميه اهو بيشربهم، جميل قوي قوي قوي. لان انا كمان مسقعه الميه دي، يعني انا مسقعه الميه دي كمان، يعني انا مش حاطه لهم كده. احنا في ايه الساعه 10 الصبح اهو
مسقعه لهم الميه عشان الحر، وجاي البنجر اصلا مسقعاه. ماشي يا حبايبي، معاكم اهو. ما تنسوش بقى التفاعل في القناه، ويرسلكم كل جديد من ام عبده للطيور المنزليه. كلها خلطات عاديه خالص، كلها وصفات من البيت، كلها حاجات انا ما بشتريهاش، كلها حاجات طبيعيه خالص. انا كل اللي انا بعمله من قلب بيتي. اهو السقايه اهي قدام منكم اهي، في قلبها البنجر، والطيور عندي اهي والحمد لله كل حاجه كويسه. بحب اروق عليهم كده في الحر. ما طول ما انت في الحر بتروقي عليهم هتلاقي كل حاجه كويسه معاكي، هتلاقي الحاجه كلها مفرفشه كده، هتكبر بسرعه، يبقى يومها بيومين يعني ما شاء الله. انا عندي الفراخ اهي، دي الفراخ اللي كانت تحت الصغيره، وعندكم كل حاجه قدامكم اهي. ماشي يا حبايب قلبي، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. متنسوش الاشتراك في القناه ليصلكم كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.